अब हम बाकायदा इस मजलिस को आगे लेकर चलते हैं और अरबी के लिए मैं दावत देता हूँ हुफ़ाज़ अरबिक के तालिब इल्म मुआज़ को कि वो आए और अरबी में अपना अंशुदा पेश फरमाएं। मुआज़। या लुग़ती अरबिय्यतुन हस्बी बिअन्नकी मंतिक़ी व बयानी अरबिय्यतुन क़ल्बी व रूही अहरुफी व लिसानी अरबिय्यतुन हस्बी बिअन्नकी मंतिक़ी व बयानी अरबिय्यतुन क़ल्बी व रूही अहरुफी व लिसानी अरबिय्यतुन ثم الوصوف تضيء في أوصافك فبك استباح الشعر يشدو أعذب الألحان يا روعة سلبت شغاف القلب في ترنيمها يا بلسما طيب القلب الكثير العاني في مفرداتك هامت الأرواح حين استعذبت حرفا وقولا صادقا وفصاحة ومعاني عربية حسبي بأنك منطقي وبياني عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني عربية ثم الوصوف تضيء في أوصافك فبك سباح الشعر يشدو أعذب الألحان كيف المديح يجيء إن كنت التي أعني بها أنت البحور ومنك خير الدر والمرجان عربية يا ليت شعري هل ستوفي كلمة ولقد نالنا فيك فقه المنهج الرباني عربية حسبي بأنك منطقي وبياني عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني عربية ثم الوصوف تضيء في أوصافك فبك استباح الشعر يشدو أعذب الألحان فالآي إذ نتلوه نغترف السعادة والهدى وفصاحة في القول فاقت فيه كل بيان أوليس يكفي أنك شرفت فخرا حينما كنت الختام وفيك أنزل محكم القرآن عربية حسبي بأنك منطقي وبياني عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني الصاد فخرا أنني للصاد حقا أنتمي وبه ابتدأت قصيدتي وبه ختام بياني.